Hello hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que اموركم بخير صحة لاباس. كيف غاديين مع القرايه ا ديستانس؟ كيف جاتكم؟ قولوا لي في لي كومونتير. واش حسن القرايه في المدرسه ولا القرايه من ديوركم؟ سينون في هاد ليسونس بغيت نقول لكم انه الكونيكسيون في المغرب بالنسبه للتلاميذ، بالنسبه للمواقع التعليميه، فهي متاحه بالمجان ابتداء من 22 مارس، يعني البارح ديال هاد لا فيديو اللي كنصور دابا اليوم. وغنحط لكم هنا المواقع اللي كونسيرني واللي كيف كتشوفوا sur la photo. تلميذ متمدرس سوتيان اسكو اورينت اف بي. دونك هادو هما كاع المواقع اللي كونسيرني بالمجانيه، اي كومبري با يوتيوب. سيتادير يوتيوب ما دخلش فيها المجانيه ديال لا كونيكسيون. بالنسبه للناس اللي عندهم لا كونيكسيون ولا الويفي خدام مزيان ولا الكاتجي خدام مزيان، ما فيها باس تخدموا بالكاتجي وتخليو الناس مساكن اللي ما عندهمش ني ويفي ني غيا وما عندهمش حتى القدره الشرائيه باش انهم يشارجيو كل نهار، كوم سا باش لا كونيكسيون تخفف وكلشي يستافد. دونك اون فيرم هاد لا بارونتيز وندوزو لو سوجي ديالنا. Alors les amis, le sujet اللي عندنا اليوم c'est un sujet très très important, mais bien les sujets les susceptibles انهم يطيحوا une grande probabilité في l'examen في l'examen régional. Alors انا عند بالي انني كنت ديجا كاتبه على هذا لو سوجي وكنت ديجا حاطاه سور ماشين، حتى كنتفاجئ بلا كونتيتي ديال لي دوموند على هذا لو سوجي في لو كيسيونير اللي كنحط سور انستغرام. كنشوف حتى كنقول ما يمكنش انا راه كاتبه هذا لو سوجي، فاذا بيا كنتفاجئ انني راه ما حاطاش، سي جوست كاتباه على الوراق مي ما تريتيتوش او نيفو دون فيديو. دونك جو ميكسكوز، انا دابا غادي نتريتي باسكو سي ان سوجي تري تري امبورطون، بين لي سوجي اللي كيقدروا يتحطوا حيت عندهم علاقه كبيره بلي 3 رومون، que ça soit Boîte à merveille ou l'Antigone ou le dernier jour d'un condamné. Le traitement, bien sûr, les amis, ديال هذا السوجي غادي يكون un traitement selon la méthodologie اللي كنا ديجا عطيناها في لا فيديو الاولى، que j'invite les gens اللي كيكونوا جداد انهم يشوفوها قبل ما يشوفوا اي سوجي تحط sur la chaîne، باش comme ça يعرفوا comment on va procéder لهذاك لو سوجي ou l'argumentation. Alors, à titre de rappel, les textes اللي كتمتحنوا فيهم sont des textes argumentatifs، يعني نصوص حجاجية، ماشي narration ماشي information etc. Donc هذه كانت للتذكير. Alors, l'introduction les amis حاولت انني نصاوبها بواحد الطريقة بسيطة. Prenons en compte que le jour J, le jour de l'examen, مع le stress etc. il se peut que ما تقدروش تركزوا بزاف، يتلف لكم بزاف ديال الكلمات. دونك كنوريكم انا الطرق اللي تقدروا تسلكوا بها راسكم. دونك كيف ديما كنقول لكم تقدروا في اضعف الايمان انكم تغفورموليو لو سوجي وتزيدوا عليه لي زيكسبرسيون دارغومونطاسيون. دونك هادف الا تلفتوا، سيتادير الا تستريسيتيو بزاف وما قدرتوش تجيريو اكسيتيرا، هذا هو الحل. مي سينون بيان سور خصكم تكتبوا بواحد الطريقه مزيانه، بواحد الطريقه كوريكت اللي فيها لورثوغراف كونجوغيزون اي لا فورم محترمين، comme ça on gagne plus de notes. Alors là voilà l'introduction. Certaines personnes croient que la solitude est la meilleure solution pour trouver la paix de l'âme. Or cela est-il vrai? Alors كيف قلت لكم ديما اول حاجه باش تحفظوا ولا باش تقراوا ولا باش تراجعوا هو تربطوا اي سوجي عندكم ولا اي ماتيغ عندكم بالواقع. سيتادير انا دابا باغ اكزومبل عندي لو سوجي ديال لا سوليتود هي الوحده. نشوف راسي انا واش الا كنت وحيده نكون فرحان، الاخرين شنو الوحده بالنسبه لهم، لونطوراج ديالي اكسيتيرا. وكنحاول نجبد واحد لي زارغومون لوجيك. اهم حاجه في الارغومون انه يكون لوجيك. تخيلوا يكون في الواقع، ديجا قريتيه ديجا شفتيه ربطوا بلي رومون. ليسونسي سي يكون لوجيك. ملي تقولوا لي يكون يدخل لي لعقلي انه منطقي، واي حاجه منطقيه اللي قريتوها في الكتوبه تحتمل الصواب والخطا. هذه قريناها في الفلسفه. يعني ليسونسيال انه يكون لوجيك، يكون غلط ما يكونش غلط، تخيلي مهم يكون لوجيك وتقدر تقنع به. دونك هادشي انا اللي كنعتمد عليه باش ناخذ لي زارغومون ديالي. Alors نشرح لكم l'introduction. Certaines personnes croient que déjà عطيكم هاد l'expression في الفيديو الاولى. La solitude est la meilleure solution pour trouver la paix de l'âme. Je crois ما كاينش شي صعوبة في هاد الجملة وسهل انكم تلقاو une phrase pareille similaire. Or cela est-il vrai?
هذه حتى هي عباره عطيتها لكم. دونك انتروداكسيون حرام تضيعوا فيها النقاط. دونك غير شويه ديال لا براتيك، غير في هاد لا بيريود ديال الحجر الصحي الا دربتو بشويه ديال لي سوجي غادي تولي عندكم لانتروداكسيون ساهل تلقاوها فراكسيون سكوند. Alors on passe maintenant au développement. Développement la même chose, ça va نخدمو بلا méthodologie كنت عطيتكم certes, mais plus argument plus exemple. Alors les amis, voilà le développement. الباراغراف الاولى كنت متفقه فيها كتبت فيها شويه، والباراغراف الثانيه كتبت فيها بزاف. خليت الباراغراف الثانيه هي الثانيه لحقاش حسيت راسي انني نقدر نكتب احسن وكتر في كونتر. دونك اي بوزيسيون باغ اكزومبل كنتو واخدين واحد البوزيسيون ديال كونتر كتر، في الراي ديالكم خليوها هي الاخر، حيت تعطيو فيها اكثر، تعطيو فيها بزاف لي زارغومون وبزاف ديال ليكزامبل، وغتكون كتابه ارغومونطاتيف. دونك هادشي حنا اللي كنقلبوا عليه، ودو ناتور حنا كنعقلوا بزاف على الحاجات الاخرين. دونك المصحح فاش غادي يشوف الحاجات الاخرين زوينين نيكل اكسيتيرا دونك غادي يعجبو الحال. دونك هادي غير واحد لاستوس كنت كنديرها وصافي. بون بريف، certes la solitude reste pour beaucoup de personnes un style de vie, non seulement un état. يعني لا سوليتود الوحده كتبقى بالنسبه لبزاف الاشخاص ان ستيل دو في، يعني ستيل دو في كيمشيو عليه، ماشي غير ان ايطا، ماشي واحد الحاله. اون افي ايتون سول اي سي افوار بوكو دافونتاج، يعني ملي كتكون بوحدك عندها بزاف ديال لي زافونتاج سور ليطا فيزيك اي بسيشيك، يعني على ليطا النفسيه والجسمانيه. par se donner tout le temps et s'occuper de soi. يعني حيتاش ملي كتكون انت بوحدك كتعطي بزاف الوقت لراسك، كتشتغل على راسك وبراسك. باغ اكزومبل دونك هنا عطيت اون ايفي موراها ارغومون، و باغ اكزومبل غنعطي موراها اكزومبل سهله. l'amélioration de son quotidien en faisant du sport، كتاميليوري راسك وانت كدير سبور، en écoutant de la bonne musique، كترتاح وانت كتسمع الموسيقى، en apprenant une nouvelle chose، كتعلم شي حاجه جديده، و كاريمون en essayant de comprendre soi-même qualité défaut et autres. يعني ملي كتبقى بوحدك كتحاول تفهم راسك، لي كاليتي ديالك، لي ديفو ديالك، وشنو نتايا كتبغي مثلا هوايات، شنو كتعرف دير، شنو بغيتي تعلم دير اكسيتيرا. دونك هنا عطيت دي زارغومون على ان الوحده شي حاجه زوينه. وكيوصلوني دي ميساج ا تيتر دانفورماسيون. سميحه، واش لا سوليتود نقدروا نكونوا بوغ؟ ما لقيناش دي زارغومون كيفاش ان الوحده نقدروا نكونوا بوغ وهي مرض نفساني اكسيتيرا. كيفاش نقدروا نكونوا بوغ تيل او تيل سوجي. الوغ فريمون اي سوجي ولا 99% ديال لي سوجي تقدروا تكونوا بوغ اي كونتر. il suffit كيف قلت لكم انكم تجيبوا دي زارغومون كي سون لوجيك و دي زيكزامبل باش تعززوا لو تكست ديالكم. Alors le mais cela ne peut pas être complètement vrai. Parfois, la solitude devient une maladie qui pourrait avoir des conséquences néfastes qui peuvent aller jusqu'à le suicide. Alors, cela ne peut pas être complètement vrai. أنا شرط أنني غنجاوب على هذا السؤال que j'ai posé في l'introduction ديال or cela est-il vrai. parfois la solitude، شي مرات la solitude كتولي مرض ما كتبقاش ان ايطا اللي هضرنا عليه قبل، qui pourrait avoir des conséquences néfastes، اللي كيقدر يولي عنده des conséquences néfastes، يعني عواقب وخيمه ولا نتائج وخيمه. alors هنا علاش درت pourrait وما درتش qui peut؟ حيت سي لو كونديسيونيل، يعني يقدر يكون عندها نتائج وخيمه. الا بغيتو ندير لكم درس على امتى كندير كونديسيونيل، امتى بارفوا كيوصلوني دي ميساج امتى ندير être ou avoir. Si vous êtes vraiment intéressé par ce genre de vidéo, laissez-moi savoir, vous me le dites dans les commentaires ou أنا إن شاء الله نصورهم لكم. alors نكملوا. en fait هنا غادي نعطي l'argument على la deuxième position اللي هي contre. plusieurs personnes sont de nature sociable, c'est-à-dire اجتماعيين et bien entourés، كيكونوا اجتماعيين وعندهم الناس كيبغيوهم. cependant بحال مي lorsqu'ils ne trouvent pas la bonne compagnie، ملي ما كيلقاوش la bonne compagnie الناس اللي هما باغينهم ou leur bien-aimé، مثلا كيكونوا باغيين شي انسان ولا شي شخص هما اللي يكون صديقهم ولا يكون العائله ديالهم اكسيتيرا، ils se renferment et disent bonjour à la solitude. يعني واخا هما بيان انطوري سي ريزون دو بلوس باسكو هما اصلا الناس اجتماعيين، ولكن ملي ما كيلقاوش واحد التجاوب من الناس اللي هما باغين، دونك il préfère انهم يبقاو وحيدين. دونك كيولي هذا مرض بالنسبه لهم حيت هما ما اختاروش لا سوليتود. دونك هادشي اللي بغيت نوصل لكم، كيقولوا بونجور على لا سوليتود.
Alors هنا je vais donner un exemple ديال انتيكم. كنشجعكم انكم الا لقيتو سوجي، والاغلب اغلب الاحيان تلقاو سوجي عنده علاقه بلي رومان، تعززوا لو تكست ديالكم بدي زيكزامبل من لي رومان باش كتبينوا اكثر المصحيح انكم راكم قارين كاع لي رومان وفاهمينهم وميتريزينهم. دونك prenons l'exemple de l'héroïne Antigone qui se sent toujours seule malgré la présence de plusieurs personnes qu'elle aime. دونك هنا عطيت ليكزامبل ديال انتيغون، حيت انتيغون حتى هي اكزامبل ديال لا سوليتود. واخا عندها بزاف الناس كيبغيوها، ولكن هي ديما كانت عايشه في هذيك لا سوليتود. وخديت لا فراز اللي كاينه في الرومان ديال انتيغون: سي لا بيتيت ميغر كي est assise là-bas et qui ne dit rien, elle regarde droit devant elle. وكاين وحده اخرى ديال se dresser seul en face du monde, seul en face de crayon. دونك هنا اختاروا غير وحده باش نبين لكم انه كاين عبارات بزاف في الرومان اللي تقدروا تستعملوهم pour ne pas se limiter وصافي. مي سينو راه غير وحده نورمالمون اللي خصها تكون في ليكزامبل. وضروري اي اكستري خديتو من شي نص انه يكون entre guillemets باش كتبينوا انكم ماشي ديالكم وديال النص. Alors la conclusion, on va procéder de la même manière, j'ai la méthodologie texte argumentatif. Alors là voilà la conclusion. En guise de conclusion, personne ne peut trancher la vérité absolue. Être seul ou non reste un choix vers le bonheur. يعني حتى واحد ما يقدر يحسم في الحقيقة المطلقة. Être seul ou non تكون بوحدك ولا لا c'est un choix، قرار في الطريق للسعادة. يعني خديت هذاك القرار باش نحس راسي انني فرحان. لي زامي انكونو سالينا لو سوجي ديالنا، كنتمنى انه فريمون تكونوا استفدتوا وتلاقاو في ان نوفو سوجي. ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير ديالكم، لي ميساج سور انستغرام ويد سميحه. كيعجبني الحال بزاف نقرا لي ميساج ديالكم لي كومونتير، دونك نيزيتي با. اون سي دي باي باي، à la prochaine vidéo ان شاء الله. بيزو، بون كوراج.